السلام عليكم، أنا أنس خالد. حابب النهارده العنوان أفضل 10 أفلام في تاريخ السينما المصرية من حيث الإيرادات، ونخش على المركز العاشر على طول. فيلم العارف، واللي لم إيرادات بقدر ب 57 مليون و971 ألف. وبالمناسبة أحمد عز موجود معانا في القائمة دي بأربع أفلام. نروح للمركز التاسع. فيلم نادي الرجال السري، واللي لم إيرادات 59 مليون و719 ألف. نفس الفكرة برضه، كريم عبد العزيز موجود معانا في القائمة دي بأربع أفلام. نروح للمركز الثامن. واخيرا فيلم البطل المختلف بين كريم وبين عز، لان انت متخيل 7 افلام لكريم وعز في القائمه دي. وفيلم في المركز الثامن هو فيلم لاحمد حلمي، وهو فيلم واحد تاني. 60 مليون بالكمال والتمام. في المركز السابع فيلم البدله، ونروح المره دي لتامر حسني، لم ايرادات 67 مليون و85 الف. ونروح للمركز السادس. مرة تانية بنرجع لأحمد عز، فيلم ممر، واللي لم إيرادات 74 مليون و495 ألف. نروح للمركز الخامس. فيلم كازابلانكا، ولم إيرادات 75 مليون و157 ألف. ونروح للمركز الرابع. طبعا من أول رابع واللي طالع كلهم يا إما كريم يا إما عز، بسم الله ما شاء الله الصراحة عليهم. في المركز الرابع فيلم ولاد رزق الجزء الثاني بإيرادات 101 مليون. نروح للمركز الثالث. في المركز الثالث فيلم الفيل الأزرق الجزء الثاني بإيرادات 103 مليون و633 ألف. نروح للمركز الثاني. وفي المركز الثاني فيلم كيرة والجن بإيرادات 118 مليون. ونروح للمركز الأول. المركز الأول وأكتر فيلم لم يعرض في تاريخ السينما المصرية إلى الآن، وهو فيلم بيت الروبي بمعدل 129 مليون و809 ألف. شابوه لكريم عبد العزيز، احتل أول 3 أفلام. شابوه لأحمد عز، مشارك في 4 أفلام. شابوه للاتنين دول فعلا، بالذات في الفترة الأخيرة. معنى كلمة إنتاج مش مجرد إنتاج وخلاص، ناس بتنتج أفلام كتير، بتنتج أفلام رائعة. وبس كده، أول حاجة عشان لايك واشتراك وسلام.